وتهدروا معسكر دعم السريع اب إثيوبيا مع رخندي نيرترا يسق بريزنت إسياس اب السودان انتهى الساليتو أبزعلفة معلتات بريزنت إسياس أفوركي اب السودان عدتا كايدو مس أبوان برلولاو بيت مخرن أزاز سراوي السودان ليتنا جنرال عبد الفتاح البرهان كومون مس أمحدار زوبا دارفور ميني أركو ميناون أبوان بربع المز دارفورن حلافي من قصة حرنت فتح السودان دكتور التيجان السيس تراقيبو سفاز الرباط كم زكاد أب أوانو تكاليتيو أتستخاد ركبات أبتنتها قرب غندو أب كبي السباوي بوليتيكاون تأتاون قلولاو شمي مزلوكينا تمركسي يخوننبر أب زرزراتو جن زتفر علي تنتانتات يوهبو للوم لازم أسرت بمقبار زمحرت والدا سماعتا سفيه تنتاناو تحسو داليلو سعيد محمد كربول كميسان هاي مكتال أبزي مبتح بريزنتي سياس نابور سودان حاد كاب كندا أجنداتات نوتها الدران صوتان مردات نيتا أب سودان زلو معوالتات ستأساسر كون كم زخل زوت زلو مرداتات يملكتو أب قدات كرنا أفريقان ما كلاي مبراقن أب زتفر عليها معكنا زيانات تنتانتات زغرب السيد عبد الرحمن أبو هاشم أب راديو بي بي سي أبزابو تنتانة حاد كاب أرستات زررب كلتياتو مراحتي تابزوان أب معراب إثيوبيا بإمارات تمويل تهانسان بمنقص إثيوبيا زكايدن زلو وتهدراو معسكر دعم السريع مسار الزقبرة كون كم زخل قمقامو قميت اللوم نزي وتهدراون معلم معسكر أمريكيتو خوات تسانحا بريتا خمزة مركتو أبي إثيوبيا كل بينشانقل قمز وردا منجي كساب 10 شهوة تهدرات كأنقل زخل مولا إمارات تقبرلو سفيه معسكر أبنسات كم زلو زي بمعكنا الزيانا إثيو فوكاس نيوسن إثيو فورومن أبزحال فورها ترغبة من شحبريتا إتو بروجكت ملو بملو بإمارات زموال كوينو نعوز اللي زتفر عليه مسارحيتاتنا صوراتن بودب بربرا ناي سومالي لاندن ودب بومباسا ناي كينا نابيلو نبي إثيوبيا خمزاتو يقلت إزو تهدراو معسكر بو تهدراو حلفت إثيوبيا بحفشة زم حدر جنرال جيتاتشو قدينا دما يمرحو خمزلو قلت انقلو كابكالوت هاجرات زموت وتهدراو كيلاتات ونيساتو فخمزلو يقلت بزمسرة الزنبار ازي معراب إثيوبيان مبرقة وشنق سودان زلو معبالتاتن كمينت قبرة مرسز وهابو لكونتاتن زبالكت حاد كاب كند الزعباتات عدت بريزنت إسياس كون كم زخل دما عبد الرحمن أبريدو بي بيسيقاليتو اتمعسكر نحايلتات إثيوبيا زي كونس ننايوتسا وتهدرات نمسلطان تراي كم زوعل زي تفرالي منشتات باقا خقولتو خمسون وحقلت سنها خوينو اتوتهدراو مسالتيا كاب سودان سبلمولو ملشاتات دعم السرع كومون كاب دوب سودان كاب لاتين أمريكان كالوت مس إمارات عرب طبو زمدنا خاب زلون هاجرات تقوص إيروم زموت عصبات وتهدرات السلطنو لمخانو بزتفرالي من قدتات كراغاقات أنهيو أبكونا السودان بفلاي كولومباوين بإمارات زغط صارو تعاسيبهم أبقون دعم السرع تسليفهم كواغو خمسان هرقوتيو أبحدار زحالف عمد سراي السودان أبدار فراب استخيادة متقعت درون أمسارع دعم السرع كاب تسلفو 20 كلتن كولومبيان كم زقتله قليش مباري رسعن إذو قداي أتحساسابن الزرابن أبزخون اللابتو واندما بريزنت كولومبيا غوستاف بيترو اتوم تتالي لوم يمزبولو منسيات هاقرو كاب أفريقيا نمملاز زخل من قدتات كنادي نمنيستر قدات وصايو مبرها خمزها بقليش نيرو التمنيستر دما أب أفريقيا قل كابدك هاقرنا بزتارقا قمر ببازي حقاو مسيقاردك سبات تتالي لوم زقوعازون أمودا تادما كم ناي سراوي تعسيبهم أب زتفرالي قجتاتي ساتو فخمزلو تأمين نيرو زوم حجي أمعراب إثيوبيا أب زغوم زول حدش معسكر زمل مولون نوقع زدالو زلون عصبات وتهدرات زيوم ترى يكونون بزتفرالي منشتات كم زسمع كساب 10 زخون سوداناويانن تغوصيرون زموت عصبات وتهدراتن كم مدربدا سهارا زموت عربشتات زبلوم ناي سدت عرب مالت كوينو مدربدا كولل زبلو فلوت دوبن هاجرن زيبلوم
ትምህርታውን ሃይማኖታውን ፍልጠቶም ድሩት ሰበኽ ሳግማውን ናብራ ዝመርሑ ሰባት ብገንዘብ ተቆፂሮም ይምልመሉ ከም ዘሎ ይዝግለጽ ካብዚ ማዓስከር እዚ ብሓፈሻ ድማ ካብ ምዕራብ ኢትዮጵያ ነቂሉ ንምብራቕ ሱዳን ዘጥቅዕ ወተሃደራዊ ስርሒታት ኣስጋእ ዝኾነሉ ምኽንያታት ምርዳእ ገዳሲ እዩ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ መጋቢት ሰራዊት ሱዳን ንርእሲ ከተማ ካርቱም ብምቁፅጻር ዓብዪ እስትራቴጂያዊ ዓወት ኣመዝጊቡ ከም ዝዝከር ሰራዊት ዳዕሚ ሰሪዕ ኣብ ሚያዝያ 2023 ኩናት ኣብ ተጀመረሉ እዋን ነቲ ቤተ መንግስትን መብዛሕትኡ ክፋል ከተማ ካርቱምን ብቕልጡፍ ኣብ ትሕቲ ቁፅሩ ድሕሪ ምእታው ዝበዝሐ ክፋሉ ኣብ ኢዱ ነይሩ እቲ ወሳኒ ደገፍ ሰራዊት ኤርትራ ተገብረሉ ሰራዊት ሱዳን ኣብ መፋርቕ መጋቢት ብኸቢድ ብረት ተሰነየ ውህድ መጥቃዕቲ ብምፍናው ምስቲ ኣብ ምብራቃዊ ካርቱም ዝነበረ ማእከላይ እዝ ንምትእሳር ናብ ሰሜን ምብራቕ እንገስኪሱ በዚ ስጉምቲ ድማ ንሓይልታት ዳዕሚ ሰሪዕ ኣብ ከበባ ብምእታው ከም ዘጨፍለቐን ነታ ከተማ ሓራ ብምግባር ነታ ትእምርቲ ስልጣንን ልውላውነትን ዝኾነት ታሪኻዊት ቤተ መንግስቲ ከም ዝተቆፃፀረ ይፍለጥ ሰራዊት ሱዳን ነዚ ክገብር ዘኽኣሎ ንምብራቃውን ሰሜናውን ሸነኽቲ ሃገር ክቆፃፀር ብምኽኣሉን ብድሕሪት ድማ ወሳኒ ደገፍ ኤርትራ ብምርካብን ምዃኑ ዝፍለጥ እዩ እዚ ኮይኑ ግን እቲ ካብ ካርቱም ተደፊኡ ናብ ምዕራብ ዞባ ዳርፎር ተጨበጠ ሓይሊ ዳዕሚ ሰሪዕ ኣብ ልዕሊ ኣልፋሻር ፀቕጢ ብምፍጣር ብዝሓለፈ ወርሒ ኣብ ትሕቲ ቁፅር እትይዋም ነዚ ኣመልኪቱ ኣብ ጉዳይ ሱዳንን ምትእታው ኢማራት ኣብ ኣፍሪካን ሰፊሕ መጽናዕትን ጽሑፋትን ዘቕረበ ዶክተር አንድሬ ክሬክ እዚ ተረኽቦ እዚ ነቲ ኣብ ልዕሊ ሰላማውያን ሰባት ዝፈጸምዎ ገፍዕታትን ዘስዓበሎም ሰፊሕ ዓለማዊ ውግዘትን ብዘየገድስ ቁሩብ ነቲ ሚዛን ሓይሊ ከም ዝቐየሮ እዩ ዝገልጽ እዚ ኮይኑ ግን ክልቲኦም ሓይልታት ተመዓዳድዮም ክፋጠጡ ዕትር ከፊት እዩ እቲ ጉዳይ ንምፍታሕ ዝግበር ጻዕርታት ድማ መሊሱ ከም ዝሓላለኸ ይእመን ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ ኤርትራ ንኣልቡርሃን ምድጋፍ ስለምንታይ ዘገድሳ ብዝብል ኣርእስቲ ኣብ ዘቕረብናዮ ምድላዋትና ብሰፊሕ ተገልጸ ኢማራት ብኸምቲ ንኣብዪ ኣሕመድ ደፊኣ ገማግም ባሕሪ ኤርትራ ክትቆፃፀር ወይ ጽልዋ ክህልዋ ትገብሮ ጻዕሪ ንሕሜት እውን ደፊኣ ገማግም ባሕሪ ሱዳን ክቆፃፀር ምግባር ኣብቲ ፕሮጀክት ምቁፅጻር ምዕራባዊ ወሰናስን ቀይሕ ባሕሪ ናይ መወዳእታ ዓላማ ምዃኑ ምርዳእን ምትእሳሩን የድሊ በዚ እስትራቴጂያዊ ውጥን ዝምባር እቲ ኣብ ኣልፋሽር ብወኣቢልካ ድማ ንመላእ ዞባ ዳርፎር ተገብረ ቁፅፅር ነቲ ኣብኡ ዝርከብ ሃብቲ ወርቅን ክፋል ነዳድን ጥራይ እምበር ንመላእ ሱዳን መሬታን ትሕቲ መሬታን ባሕራን ክትቆፃፀር በዚ ድማ ናብቲ ናይ መወዳእታ ዓላማ ከብፅሓ ዝኽእል ኣይኮነን ስለዚ ነቲ ኣብ ትሕቲ ጀነራል ዓብድልፈታሕ አልቡርሃን ዝርከብ ማእከል ስልጣንን መንግስትነትን ሱዳን ኮይኑ ዘሎ ምብራቃውን ሰሜናውን ሱዳን እስትራቴጂያዊ ኣገዳሲ ዕላማ ጌራ ሒዛቶ ዘላ ዳዕሚ ሰሪዕ ንዞባ ዳርፎር ምቁፅጻር ነቲ አልቡርሃን ዝመርሖ መንግስቲ ብዙሕ ክጸልዎ ይክእልኒ ብምባል ድማ ነቲ ቀንዲ ካብ ማእከላቱ ምህራምን ምቁፅጻርን ከም ቀንዲ ዕላማ ሒዞሞ ከም ዘለው ዓብድራሕማን ይጠቅስ እምበር በዚ መንፅር ክረአ እቲ ኣብ ምዕራብ ኢትዮጵያ ተደኪኑ ዝዓብን ዝሰፍሕን ዘሎ ወተሃደራዊ ማዓስከር ንኢማራትን ዳዕሚ ሰሪዕን ከም መቐፀልታ ድማ ንኢትዮጵያን ካልኦት መሻርክቲ ኢማራትን ተጸበይቲ ረባሕታታን ኣብ ዞባ ኮይነን ዘለዋ ሃገራት ወሳኒ ክኸውን ከሎ ብቐንዱ ንሱዳንን ኤርትራን ድማ ኣስጋእ ምዃኑ ርድዩ እዚ ኩነታት ንጸጥታ ሱዳንን ኤርትራን ጥራይ ዘይኮነስ ብሓፈሹ ኣብ ዞባ ክፈጥሮ ዝኽእል ሓደጋውን ቀሊል ከም ዘይኮነ ዝተፈላለዩ ፖለቲከኛታት ይገልጹ ኣለዉ ስለዚ ክልቲኦም መራሕቲ ኣብዚ ጉዳይ ነቲ ዝመጽእ ዘሎ ስጋት መጠኑን እንታይነቱን ብምርዳእ ንምምካቱ ዘኽእል ሓበራዊ ስትራቴጂ ክነድፉ ከም ዝኽእሉ ይግመት ተንታኒ ዓብድራሕማን ከም ዝብሎ እቶም ኣብዚ ማዓስከር ዝሰልጠኑ ዕሱባት ወተሃደራት ካብ ምዕራብ ኢትዮጵያ ነቂሎም ንኻርቱም መጥቃዕቲ ክገብሩ ምድላዋት ከም ዘለዎም ይዝንገር ነታ ከተማ ንምጥቃዕ ድማ ብቐዳምነት ነቲ ኣብ ዶብ ኢትዮጵያ ዝርከብ አልሩሴር ዝበሃል ሓደ ካብ መመንጨዊ ኤሌክትሪክ ከተማ ካርቱም ዝኾነ ትካል ከጥቅዕዎን ክቋፃፀርዎን ተኽእሎ ዓብ ምዃኑ እዩ ዝግለጽ ነዚ መመንጫዊ ጸዓት ምቁፅጻር ድማ ነቲ ሓይሊ ወሳኒ ወተሃደራውን ፖለቲካዊ ረብሓታት ክፈጥረሉ ይኽእል እዩ ንዑ ሒዙ ዳግማይ ናብ ካርቱም ክምለስ ክሕልንን ናብታ ማእከል መንግስትነት ሱዳን ኮይና ዘላ ፖርት ሱዳን እውን ክማጣጠር ወይ ፀቕጢ ክገብርን ሚዛን ሓይሊ ካብ መዓራርን ኣይድቅስን እዩ ኣብዚ መዳይ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ከተማ ፖርት ሱዳን ተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ድሮን ከም ዝተገብረን እቲ ዝተሓለነ ውፅኢት ከም ዘየምፀን ግን ምዝካር የድሊ እቲ ካርቱም ኣብ ኢድ ሰራዊት ሱዳን ድሕሪ ምእታዋ
وشت حدا الصومن دعم السريع معلتاوي أبور سودان زفتسمو متقعتات نتي أبتهاجر أنكو زقل قزلو أهقراو معروف نفرتي مدبر حيل إلكتريك حيالو مخزنات ندادن مدبر عيارن بموقع نمسمرات قرب سراويت نمزراق زفتنا مخانو تنتن تقليتهم نيرم سوداناويت تنتانيت بوليتيكا خلو الخير دعم السريع أبور سودان تسلوان خلو بأقار مبصح كم زيد ليون كر إزقبرو فتنا قتبل قليتاتو نيرام نسا اتقوجل كابتن خارتوم تقوطات سر مدب سراويت رحيقو كارتوم كتملسوا تخليكم جن فتسيمكم كتم حدروا أي تخلونيكم بورتو السودان كتلوكم تخليام جن كتم حدروا أي تخلونيكم مغنياتو كساب من محدارة التسنو سأتاو قلولاو بمفتار أي كندك سوكمينا زبل ملغت بمحلاف التوكينات جنا مخاني كنا قرزدان زلو إلان يرام أبزوان انبار كابزت أبيبن مسرتا وقيار ميزان حيل زي كونا روحو كبابيتات دارفور وسيدما دعم السريع خارتومن اتقندم أكل سراي سودان زخونا زوبا مبرغن سمين السودان قوتلترن تسألوان كهلو خقوبرت سنها تعرتات نمعوات زي أبيتي بيات تغفت معسكر وصان مخان مقماتيكال زي معبالتات تزدما نتساتا إرتراون أب حدقا خود تسلازخل كلت يوم مرحتي بريزنتي سياسن جنرال البرهانن نزا حدقا زي بخمين مكوتا أبزبل كأن زعبازاتو أمجيرم كيكونو خمزي تارفي قمات زي كابيتي نقيلو بوغن مبرق سودان كخفز زحلن زلوغ مستعمونغ إيرتران إيتيوبيان ويون إيتيوبيان تقراين زفرح زلو كينات بمنباب تتلعيلو سفيح زوباو ملك الزلو حدقنيان سفيحن أعناون كينات كفتر كم زخل سقاتات تالوم سلازي إذا نغلتيان هاقرات حدقا كخون زخل معبالتات بحابر بخمي كمكاتيكال وتهدراو سلا إيرترا عبي إجام كوسر كم زخل قمقاماتون اللوم وتهدراو تاريخ إيرترا إذا حج معسكر زغامو لزولو كبابيتات معراب إيتيوبيان مداوب تقزاتات سودانن سفيح نتفتاتن وتهدراو سرحيتاتن تخايدو منبارو ندحريت نجيزة بريتاو قالس بمراي أبدرو سرحيت فنكل موداتا شحن شعاتي 289 كساب مجمرتا شحن شعاتي 209 بكفلة سراوي 7 تخايد السرحيت عصوصا أبقمتاتيخا اتهجي كابوزنك الوتهدراو تناتن زرقحون أسقانتنا متنتان وسان تراخت تصاوت جدا يمثل أبز مداي بغلتي موغنات كل زغل شركنا أبز مركدمة من لوا سلاي وحبريتا أقداس مخان زغلس عبد الرحمن إيرتراويان بزعبا وشتي إيتيوبيان أبو زغبر نتفتاتن زحاشا أفلوتان حبريتان كلهم سلازغل السوداناويان أقداس يبل كابز ساقيرو نتي بمبراق سودان لإيرترا خمت زغل حدقا نممكات أبين بخمين متسالة حدقا نتحدقا نممكات نمقلباسن أبز قبر كالسي قدام النتات تام مسرع أبز بالقديات حبيرون كسرع قمزغلو فلوت كوينو بريزنت إيرترا أبز عدتو كابزة سالت قديات كون كمزغل دما يقمت بحرور كتال فاشر أدهوبو السراي السوداني يخون بحفشات أمت عالم كالوت حيلتاتن أم معراب سودان كون كمزغل يزقمت زدما بوتا جراو مداي حندبتنت من بزماز مدالة لسلت أموتان كحق سلزخل كمزبلة فلوت وتهدراو تاكتيجن بيرتراويان بغليلو خنباب سلازخل أبزوان بخمي أبو وتهدران صتا معبالتات مبراق سودان أتوكوري قبر أبزبل استراتيجي بريزنتي سيات تزرارب القديات مخانو قمتات يوهاب اللهم وقام يرتراون بسانكتي إيتيوبيا تكايدو زلا تختاخو من كسقاسات ملو أدهبو نوغان عسب بحافشا نشانخ دوب إيرترا نسمين إيتيوبيان كون تخولتات كمزلو بمتقاس زما أبزوان معراب إيرتران مبراق أو شانخ سودانن بتزامادي سحوز بلخون تخولتات كولي خليو سلازي نخلتيان هاقرات من لوات سلايا وحبريتا أزوي زقاد سانكوينو كابك أند زعباتات عدت مرح إيرترا ناب سودان كون كمزخل لما يقمت كبرات تخطاتلتنا نلوم زدالنا تنتانا وتحسنا مدبنا زد تخطاتلكم ينيرو تمساسالي وانا وتنتاناتات نمستمغار كاب چانل نايترحقو لايك شير ايترسعو سلام يسمعنا سلام